تملكتنا لما عنتون كم تلمود نعخوي خون يوم زولنا يوم تكسات زينا حزنا لكم مسئلة لنا كابزلونا زيناتات وانا وكنتات كتما عدقراتن زوا مبرق تقراين حديو حزي أماسيو زبطحنا حدش واناو مقلتي من محدار زوا مبرق تقراي ونا وخم كنبلينا مسانا مستصنحو زيومن كالوتن زيناتات حزنا لكم مسئلة لنا نمكتتالكم دما بخبرنا عدم جنرال يوهانس ولد جيرجيس ويقع جون مديد لومي علت سالاسة لكاتيت خلتشعن 17 عام تمرت نعوز مسلم مرار حسراويت جنبار دبو من سمين مبراغنا كيبو نايمود داتا زولت ازاز ام حلالي فالله وجلا عدما بسلطان نممصا نايمود داتا سقمتن موساد مدلواتو وديو قبلو من ليتنا بحت مقابي زوقح ساعات شدش تجميرو كساب رفاد بحت مقابي زوا مبراغ مقاله دبو مبراغن دبو ونكمو دما من محدار كل البحيلين نمحز وسين ممر حوري دالهم إذا دم أجزاهم من محدار ملوب مقود صار وجلا عدما بسلطان مملاسن وعلى بريتوريا بعلم فراسن مالتيوم زي ماذا بجون ميديد زورا دوالان تخنا سوانا نايزي طفات كن وجلا عدما مخانو قلت يوم زي علوا من قستود مديد كفت سموالا من قسقاس انتا قبرا كندت حتى تقن اتق وجلا يوم بخالا بحالا دما مديد أبوشت تقراي كل عزو خانو كنات حد أوجالون نحدا علي تاو وجلا رف سلطان نمروين قبلنا مشفان انت بايلو زب تقراي بعلون كبالا زاخلنا يطفات من قسقاس كم زخانا أوشتن أبدا جنزل تقراي كاستا علي قبا من اسي تقراين سراوي تقراين ازي بمجيد زوردا نايطفات ازاز كيف تصم كبابي خاب على خحلو من اسي تقراي تودي بكان صار تدقي سلخاز اللطفات تطوبل سراوي تقراي والنزي مدفت صم زبلت ازاز كوها كان كله أفو مزنبتم ناي عليتاو قجلة تلا أختنا مرر حق قجلة عدمن كتازرو يقبا بزاب بيلكان عليتاو قجلة عدم ملأخ كتحصرو تصاوعيت قريبا له إزي ملأختي كابدليت لو تنفتحن من أسي تقراي زبل زتفن وأيوم إزي بسم دليت فتحن لو تن من أسي استوزع زنبو حبريتا مسرت بمقبار دما بمنقست بلتسقنا زمولن أب جنسايداو كينات تقراي عبي إجام زنبرو من كل سواتن ميدياتاتن بسبر زينا كتصبصبو أو عيلان كابزياتهم حدا زخونا ناتنايل مكنن تباهيلو زفلت أفبرت بلتسقنا زخونا قلسة بسبر زينا زوزع زنبو حبريتا كم زيبل جون مديدن ودم بيتين تباهلو ناعتقات عزستي كبابي عدقرات نايم محدار مهتمن بيرون بحيل بممنطال نقوجلا دبرتين منجورينون نمركاب قدم حد سلسة قزم وكيروم بإنبيتات أغلى الهزب بفلاي دما بمن سيز فشلن تخانو حزد ما هزب نمشبار تخصن دبدابن النافس أمو يركبيبل حصوت عصب بلتسقنا ناتنايل مكنن بزيب كعن قاتسيلو دما أبزي حز ساعات بستال على نعبي بركت زبلو من آسي بمدبدابن قبل عليت من سي تخصب بمخفاتن اتي من محدار النافرس يركبو ازي اكي قبرام أبزريا مغالن مدقابن بيرو دمس ويانا نمكت صارون ون انا تنقاساقس ايوم قدم كبل عبد باباو تقراي تمساسال فتنا جيرم قبل عليه زوجودات مبصح زذكريو ازي اكي تقوارم زقصلولو انت دعا خوينم قزيوم من محدار مفراسون نمولو كينات مسققارون زي ترفيه كبل أبناي بعلو فيسبوك حساب كتمو ازي كمزيلن كالو غازتانيا دسيا شناف بوغنو أو عد قرات كبيد دم فساس كفت أميلو صحافو صحوف وبزحات تقارو كنقاف غيرو ويوم ازي كمزيلن كالو نابت سروع وعلو عد قرات تنسقر أو كتما عد قرات كستاب إذا ساعات زي أبزتبات حن حبريتا مسرت من مستفت أما حدش من قصقاس يلان ازي كمزيلن كالو كوميشن بوليس تقراي أفتات أما سراح قداماي منفقل تشحن 17 عام تمرت زعبا زقبر قمقام أب كتما عد قرات يكان علو اتي كابعد زست وردا كساب العلو تمرر راحتي كوميشن زستات فقمقام أفتات مع عيوتات بوليس قداماي منفق عامت خلتشحن 17 عام تمرت تمالي لكاتيت 20 عن خلتشحن 17 عام تمرت نقو بمكتل كوميشنر كوميشن بوليس تقراي جزاء قبريوت الله مخفت استجمر خوينو دهر الله مخفتي تلمن في الطعمن زري صاب زحزة سند ببزو ميت كجبرلن بعمقات كزتيلن تغير دما ناب بحبراو ميت تسغير اللهم اتي حبراو قمقام ملا مررحا كوميشن بوليس تقراي بكوميشنر جنرال كوميشن بوليس تقراي هافتو متشال زمرح زلون تخون اب كندي تلوقاتي تكال مسرت زقبرا كايدا بمختال وشتاو قمنانا فصاصما عمامات زي منفق عامتن زري صاب زوباتات يقربالهم بفلاين بوليساو تلوخنا زمتن سبنا بمونان انهبو هزباو قلقالو تابقو حبريتا مسرت زقبرا سراحة تمكل خال قبنن حدقا ترافيكن سراحة مصراين زلا فصاصما كندي زعباتي قمقام كوينو ززت تيلو زلون تخون اتي قمقام لومي اماسي كزازم دما تسميتي جبر
እዋናዊ መግለጺ ካብ ምምሕዳር ዞባ ምብራቕ ትግራይ ከም ዝፍለጥ ዞባ ምብራቕ ትግራይ ኣብ ዝነበረ ናይ ጽንተት ኩናት መንግስቲ ናብ ቦትኡ ንክምለስ ዕድመ ፆታ ሃይማኖትን ፖለቲካን ኣፈላላይ ብዘይብሉ ዝተኳሸሐ ዝተጎደ ዝተሰውአን ዝዓነወን ህዝቢ እዩ ብጀግንነቱ ከም ዝኾነ ህዝቢ ትግራይ መስዋዕቲ ከፊሉ ፕሪቶርያ ስምምዕ ክፍረም ብምግባር ግዝያዊ ምምሕዳር ትግራይ ክጣሽ ዝገበረ ህዝቢ እዩ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ግን ህዝቢ ምብራቕ ትግራይ መንግስቲ ከይትነኹ ኢሉ ኣብ ዝቃለሰሉ ወቅቲ ብሓደ ጽምኢ ስልጣን ዘለዎ ጉጅለ ዘይሕጋዊ ጉባኤ ዘካየደ ተጠምዚዞም መግለጺ ብዘውፅኡ ውስናት ኣመራርሓ ሰራዊት ትግራይ ህዝብን ምምሕዳር ዞባ ምብራቕ ከም ዝኾነ ንህዝቢ ዘይጠቅም መግለጽን ምዃኑ ብመግለጺኡ ሓቢሩ እዩ ሕዚ እውን ግን እዚ ዞባ ከይረጋጋእ ናይ ሰራዊትና መርገፂ ዘይኮነ ብውስናት ኣዘዝቲ ጸቕጠ እናተገበረ ጸኒሑ እዩ ህዝብና እውን እናተቃለሶ ጸኒሑ እዩ ኣብዚ ሰሙን ድማ ብፍላይ ሎማዓንቲ ዕለት 30 ለካቲት 2017 ዓ.ም ህዝቢ ዓዲግራት ብበለካ ለኽዓካ ከይረጋጋእን ፖሊስን ምልሻን ከተማ ዓዲግራት ዘይፈልጥዎ ፓትሮል ሰራዊት ምንቅስቓስ ኣብ ከተማ ዓዲግራት ካብ ሰዓት 10 ተጀሚሩ ተራእዩ እዚ ምንቅስቓስ ነቲ ስልጣን ብሓይሊ ከሕድግ እየ ዝብል ጉጅለን ውስናት ሓሻኽር ሰራዊት ኣዘዝትን ናይዚ ጉጅለ እምበር ናይ ሰራዊትና መርገፂ ከም ዘይኮነን ክሳብ ሕዚ ዝተፈጸመ እኩይ ተግባር ከም ዘየለና ፍለጥና ነዚ ህዝቢ ከይረጋጋእ እትገብሩ ኣካላት ካብ ተግባርኩም ክትቁጠቡን ኣብ መላእ ዓለም ዘለኻ ተወላዲ ዞባ ምብራቕ ኢሉ እውን ህዝቢ ትግራይ ዝኾነ ይኹን ብሓይሊ ዝፍጸም ተግባር ክትኩንነን ህዝባዊ ዝኾንካ ሰራዊትና እውን ኣብዞም ናይ እከይ ተግባር ዝሳተፉ በለጸኛታት ኣዘዝቲ ኢና ባህልትን ተግባር ከይትሳተፍ ጻውዒትና እናቕረብና እቲ ተግባር ኣብ ዝፍጸም ግን ዕልዋ መንግስትን ምፍራስ ውዕሊ ፕሪቶርያን ምዃኑ ህዝብን ምምሕዳር ዞባ ምብራቕ ትግራይ ኣድሚዕና ንገልጽ ህዝብና ተረጋጋ ከባቢኻ ቆቓሕ ኮንካ ሓሉ ዘለዓለማዊ ክብሪ ንስዋዓትና ምምሕዳር ዞባ ምብራቕ ትግራይ 30 ለካቲት 2017 ዓ.ም ዓዲግራት ንኩለ መዳይ ስሉጥ ዕብየት ከተማ መቐለ ዝምጥን መዋቕራዊ ፕላን ስትራክቸራል ፕላን ንምድላው መስርሕ ተጀሚሩ ምምሕዳር ከተማ መቐለ ዘድሊ ዓይነት መዋቕራዊ ፕላን መሰረት ብምግባር ሎሚ 30 ለካቲት 2017 ዓ.ም ምስ ሞያ እቲ ዓውድን መዳርግቲ ኣካላትን ዝዘተየ ኮይኑ ከተማ መቐለ ሕዚ ትጥቀመሉ ዘላ መዋቕራዊ ፕላን ብ2008 ዓ.ም ዝተቐረጸ ከም ዝኾነ እውን ተገሊጹ ኣብቲ መድረኽ መበገስ ጽሑፍ ዘቕረቡ ከተማ ፕላነርን ንድፍን ኣይተ ሃይለ ገብረዝጊሄር ብወገኖም ንግዜኡ ዝምጥን ናይ ቀጸልቲ 10 ዓመታት ማስተር ፕላን ከም ዝዳሎ ገሊጾም ብቤት ምኽር ከተማ መቐለ ዝተሸሙ ከንቲባ ከተማ መቐለ ዶክተር ረዳኣ በርሀ ከተማ መቐለ ብናህሪ ክትዓቢ ዘላ ከተማ ምዃና ነዚ ዝምጥን ሓድሽ መዋቕራዊ ፕላን ስትራክቸራል ፕላን የድሊ እዚ ድማ ምስ ምሁራት ዩኒቨርሲቲ ይስራሕ ኣሎ ክብሉ ገሊጾም ምክትል ከንቲባ ከተማ መቐለ ኣይተ ኤልያስ ካሕሳይ ብወገኖም እዚ መድረኽ ንከተማ መቐለ ዝምጥን መዋቕራዊ ፕላን ንምውፃእ ፈላማይ ወሳኒ መድረኽ እዩ ትርጉም ዘለዎን ዝሓሸን ስራሕ ንምስራሕ ዓለም ለኻዊ ጨረታ የድሊ ክብሉ ዝገለጹ ኮይኖም ኣድላይ ዘበለ በጀት ክተሓዘሉ ከም ዘለዎ ድማ መልእኽቶም ኣመሓላሊፎም